كان بقى ادهم جاب البتاع ده في السوبر ماركت لقاه، وهو الصراحه كان عاوز يجربه لوحده، بس انا رشقت قلت له هجربه معاك. نشوف طعمه بقى معفن ولا حلو. ولا حلو. هو من بره مسمى البطاطس. ايه ده؟ ادي اول حاجه ما بيفتحش. الكيسه مضروبه. ايه ده؟ في حاجه. بصوا يا جدعان اللي هنا ايه ده؟ كاتشب ده ولا ايه؟ بصوا احنا لقينا البتاع دي بس مش عارف بتاعت ايه. هفتحها واشوف. بس هو طعمه مش قوي يعني. طبعا نحطها تطلع وحشه عادي. لا بيبقى حلو. بصوا يا جدعان، عامل زي الكاتشب. بس عشان ما تقعش على الترابيزه امي هتنفخني. امي هي اللي بتصورنا اصلا. بص هو نزل بتاع غريبه قوي. لون احمر. دوق كده انت الاول يا ادهم. ايه؟ حلو. بالله عليك. اه والله بس احسن يعني. بس حلو. بصوا يا جدعان عامله ازاي. بس شكلها غريب بصراحه. من اول ما جبتها هو شكلها هو اللي بيحمسني اصلا لاي حاجه. فهمتك؟ مش عارف. حسيت ان هي ايه شبه حاجه بس تاني. هو بص عماله تعمل هتروح على تانية بص شبه. عاملينها زي ايه اصلا؟ بتشد معايا. والله هي شبه طعم حاجه انا عارفها بس نسيت. هجيبها ده حالا اهو. المارشميلو. لا لا انا قصدي على دي. دوالي كده. طعمي ايه ده؟ طعمه مش غريب عليا. كده لازم ادوق تاني. دوق واحده تاني. انت كده لون شكلها. انا مش هعمل كل. بص هي في الاول بتبقى مسكره وبعد كده بتكرف في البق. ما بتفهمش دي بقى. اللي بتكرفها لما الطعم ده يروح. بصوا يا جماعه هي البتاع دي بكام انت جبتها يا ادهم؟ والله العظيم ب 20 جنيه. يا عم انت بتحلف لهم ليه؟ هم مصدقينك. بصوا يا جماعه انصح اي حد انه ما يجيبهاش.